السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى انكم تكونوا بخير وبصحة جيدة. كما كتشوفوا اليوم بلا ما نطول عليكم جيت بغيت نحضر معكم واحد الوصفة اللي هي خطيرة جدا للحلق او للكحبة او للكحة او للسعال، يعني قلتها بجميع اللغات باش تفهموني. هاد الوصفة خطيرة لبحة الصوت، خصوصا لبحة الصوت، ويعني من تكون ديك الكحه جاعره علينا. يعني هاد الوصفه نتمنى انها تنال اعجابكم لانها فعلا كتبان النتيجه من اول استعمال. وكما كتشوفوا هاد الوصفه غادي نحضرها ان شاء الله بالبرتقال. كما كتشوفوا وضعت هاد البرتقال، يعني غتجيبي واحد الصفايه بحال هكا، ما غاديش تحتاجي كاع ديك الطحانه ولا باش تعصري. تجيبي واحد الصفايه بحال هكا تحطيها في الكاس. غادي نشدو هاد البرتقال كنعصروه بحال هكا. مهم البنات، نتمنى ان هاد الديكور يعجبكم. كنعصروه، نحاولوا نملؤوا هاد الكاس. صراحه البنات جربت انا شحال من حاجه لبحه الصوت، لان انا فيا الحساسيه وكاين كح كيتبح الصوت ديالي بزاف كيضرني. حتى جربت هاد الوصفه ولله الحمد، يعني من اول تجربه نفعتني، وراها مزيان، فيها فيتامين سي ومزيانه بزاف للذات. نتوما كتعرفوا ان البرتقال عنده منافع بزاف، وراه الوقت ديالو يعني خصنا نستغلوه بكثره. كما كتشوفوا هي ما استغليناش الوقت بزاف باش عصرنا هذا البرتقال. غادي نحاول شحال ما شربتوه مليح، يعني عمرو كاس جوج لتر نصف لتر، يعني شحال ما شربتو في النهار مزيان. ولكن تبعوا الوصفه كي نعملها انا. ها هو كما كتشوفوا البنات، بعد ما عصرنا العصير ديال البرتقال صاي غادي نزولوا هاد الديكوراسيون ونجيو للصح. ها هو البنات العصير بعد ما عصرناه غادي نمشيو نسخنوه في الميكروويف، اللي انا مشيت وسخنته باش ما نطولش عليكم. سخنته غير واحد شويه، يعني ما يجيش حامي بزاف. وغادي نجيب عسل زعتره، الا ما عندكمش عسل زعتره ديروا عسل الدغموس، الا ما عندكمش عسل الدغموس ديروا اي عسل عندكم. الا ما متوفرش العسل يمكن لكم تستغناو عنه، يعني يكفي البرتقال فقط. انايا بصراحه كنوضع عسل الدغموس لان فيها المنافع بزاف، خصوصا لصحاب الحساسيه. نحط فيها واحد المعلقه صغيره من عسل الدغموس، نحركها مزيان مزيان. يعني ماشي بالضروره انكم تشربوها في المساء ولا في اي وقت. شنو هي ما تشربوش موراها الماء، يعني خليوها تخدم واحد نص ساعه او واحد ساعه، لان كما كتعرفوا عسل الدغموس كتحسي بها يعني في الحلق ديالك كتبدي كتحرق، عندها منافع بزاف. كنخلطوها مزيان وكنشربوها وبالشفاء العاجل ان شاء الله. نتمنى انكم تجربوا هاد الوصفه لانها فعاله جدا. وهاد الوصفات اللي كنحط لكم كنجربها مني يعني شخصيا، عاد كنحطها ونتمنى انها تنال اعجابكم. واللي وافقت مع هاد العلاج ما ينساش انه يدعمني ويشترك في القناه ديالي وتفعلوا زر الجرس باش يوصل لكم الجديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.